قصة سخيفة جدًا وغريبة جدًا، ناس بيبعتوا لي رسايل كتيرة كده، بنات أهاليهم عايزين يجبروهم على الجواز في أي توقيت، أيًا ما كان بشخص معين، وأبهات وأمهات برضه بيضغطوا جدًا على أولادهم اللي هم الرجالة عشان يدخل في مجال معين أو يشتغل في حاجة معينة، الاتنين من أسوأ ما يمكن، مش من حق أي حد يتحكم في حياتك خالص، ده حاجة يا جماعة شُفتها كارثية، إحنا بنعمل coaching لناس كتير جوّه مصر وبرّه مصر، ولسه من أسبوعين 3 كنا بنتكلم مع واحدة مقيمة برّه، البهدلة اللي حصلت لها في حياتها 7، 8 سنين بابتزاز عاطفي من الأب والأم. اصلك انت لو ما اتجوزتيش مش هيحصل كذا، مش هتلاقي حد، ما حدش هيصرف عليكي، هتبقي بايره، هتبقي لوحدك لما تكبري وغيره. دي بقى كانت متجوزه فعليا وقعدت 5 سنين مع حد من اسوأ ما يمكن، مش راجل، مش شايل مسؤوليه، كل حاجه في الدنيا، بس برضه نفس التهديدات المبطنه اللي هي الاهالي خايفين بس بيخوفوا اولادهم بشكل غير طبيعي. لا لا، اصل انت لو سبتيه هتبقي طالق، هتبقي مش عارف ايه، هيبصوا لك بصه عامله ازاي، وهي البنت متعذبه اسوأ عذاب في الدنيا، وعلى فكره ممكن تغلط اكتر في حاله زي كده. نفس القصه كميه شباب اللي هو الاهالي بيقولوا لهم لا لا لا، اصل الشغلانه دي ما تاكلش عيش، اصل دي مش منظر، مش برستيج، لا لا لازم تخش كليه كذا وكذا وكذا، من اسوأ ما يمكن. بطلب من الاهالي دايما يهدوا جدا في حاجه زي كده ويسمعوا اولادهم، مش هم اللي هيعيشوا، لان اهالي كتير جدا بيحبوا يعيشوا الحياه عن طريق ولادهم، اللي انا فاكر كتير جدا امهات تقعد بالساعات بتعلم ابنها الانجليزي وهي ما تعرفش اي هاف تو ايز اي كان سي انجليزي بتاعها تحت الارض بلاطه. ما تتدخلوش في حياه ولادكم، والولاد انتوا برضو يا جماعه بديكم مسؤوليه صغيره، انتوا اعقل وعندكم سعه معرفه اكتر مليون مره من الاهالي، منهم اهالي كتير جدا ما شافوش الدنيا اللي انتوا شفتوها. بالراحه هتقنعوهم مره واثنين وثلاثه، واستخدموا كمان ابتزاز عاطفي، قول لهم لو شفتوني متضايق طول الوقت يبقى حرام تدخلوني في حاجه زي كده. والبنت نفس القصه، ممكن تعيط وتعمل كل حاجه بس تبعد اهاليها عن الغلط. الغلط ان هم يدمروا حياتها بالكامل. انت حر وانت حره، اسوأ شيء في الدنيا حد يختار لك حاجه في حياتك. بالراحه كده ان شاء الله كل حاجه تبقى خير. المستقبل ده بتاعكم، والاهالي والابهات والامهات مش هتعيشوا مكان ولادكم. شكرا جزيلا، هابي نير، خدوا بالكم من نفسكم، ما تكلموش حد غريب.